السلام عليكم. طبعا هسه قعدت قبل نص ساعة هيجي من النوم، اليوم قاعد متاخر شوي. سجاد لقيته لاعب فلك. انتم من راح تشوفون هذا المكان فارغ، يعني تعرفون سجاد شو محضر لكم من القنبلة. شباب واعر. هنا كانت موجودة. رباعية. وين وديتها سجاد؟ ما حطت البنان غسلتها. طلعها من الصبح قاعد موديها لابو الغسل، محضرها لكم وغاسلها وبدون ما يقول له عايفني نايم ورايح للمحل، غاسلها ومحضرها على مود اسوي لكم فيديو، مو تستاهلون انتم. وهسه راح اروح للمحل شوف سجودي شو مسوي بالدراجه، ما مسوي، ايش لاعب ما لاعب. تعالوا ويانا. يعني. سجاد والامور طيبة، وصلنا للمحل. جاي يسوي؟ هاي الاخير شو همك؟ اسوي قعدة عربية. الاخير يلا يلا صب. العافية سجودي. عمي يقول الا اشرب شاي وفرمة الدماغ، يلا صور لهم فيديو على الدراجات. هاي الدراجة البطح الصغيرة محضركم وياها، محضر لكم الدراجة الرباعية. بالعافية سجودي. الله يعافيك. شباب تعالوا اخذكم للدراجه مال السجادة الرباعية. هاي البوليس مثل ما تعرفون، وهاي الدراجة الرباعية. هسه رتب الكشن مالتها شوي مشقق، لقيتها غاسلها وحضرت وياها. قالت كذا الدراجة ومحضرها. دراجة تجي 3 نمر وبق بدون سلك. تجي 3 نمر، 1 2 3 وبيها بق، بس بدون كلتش، يعني نمرها بدون كلتش. هذا brake، هذا brake تمام. switch ها وين؟ ها هي من هنا دقمه. خلنا نشغل هذا. قولوا ما شاء الله. هسه يطلع سجادة يشرح لنا عليها وياخذ لكم بيها فرة هنا صغيرة داخل. ها اسطى سجودي شلونك؟ زين الحمد لله. تعال اشرح لنا على دراجتك الرباعية، فهم المتابعين عليهم. طبعا انت مالك وهذا الهارون البوش هو مالكم، بس هارونها الحقيقي هو هذا. شوفوا. لا ما رابطه، هو شغال يعني بس ما رابطينه. ايه. خلينا بس. يعني هي خوش دراجة، تعالوا خليها اشغلها لكم واشرح لكم. هسه هي على يعني مثلا هسه هي على البك، تريد تخليها على هسه هي دي يعني هيك، ومثلا تريد تخليها على البك يعني هسه هي دي ان بك. والله رجعها شوي دي ورا، دي باخذ رجلك رجلك منك، قدمها اللي قدام. طب شوي نار. انت كم دراجة عندك رباعية بس هاي لو عندك بعد؟ عندي بعد. كم واحدة عندك؟ كبيرة والوسط والصغيرات 2، واحدة شحن جوا والبقية بالمحل الثاني، صحيح؟ 1 2 3 4 5. قولوا ما شاء الله شباب، طبعا عندنا دراجات رباعية تقريبا 5 دراجات. اذا تردون نسوي لكم عليهم فيديوهات، واحدة برا لا اكتبوا لنا بالتعليقات. وهاي الدراجة البوليس القديمة مال سجاد، وذيك دراجته الايرانية. شباب طبعا هاي الدراجة الرباعية الشحن اللي سالتونا عليها هواي. هاي دراجة 4 تايرات تجي شحن، نظامها نظام صندوقين بيها، واحد هنا واحد داخلي، و3 سرع بيها وبق. دراجة شغالة وجاهزة للبيع، اللي يريدها راسلنا على حساب الانستغرام تلقوه بالوصف وباول تعليق. وهاي دراجة سجودي الرباعية هم شحن صغيرة بس بيها خلل بعدنا ما مكملينها. هاي الدراجة الرباعية هاي هم 4 تايرات شحن، وعندنا تقريبا بعد 3 دراجات او 4 شحن ضامنينهم ذاك المحل الثاني. هم اذا تردون نسوي لكم بيها تصوير وفيديوهات. وهاي البطيح الصغيرة مال سجاد هاي هم شحن. طفل بالعراق يمتلك دراجات، قولوا ما شاء الله. قد عندك دراجات عمي؟ عندي هواي قد الله يزيدك. هاي شحن الدراجة، بطح شحن. شباب طبعا التحدي القادم ان شاء الله راح يصير، اذا تحبون نصور لكم هذا التحدي انا وسجاد، سجاد بالدراجه الرباعية وانا بالماكس البوليس. وراها نسوي لكم تحدي بال 160 والايراني. كتبوا لنا بالتعليقات اذا تحبون هذا التحدي حتى نسوي لكم اياه. شباب طبعا هاي الدراجة ماكس 120. طبعا اخوي من كانت قناته القديمة شد لها راديتر ومحركه مال فورزا سويتش. هاي الماكس حورناها محرك سرعة 160 مال فورزا سويتش. الدراجة كلها شغالة، حورناها على التخم مال ماكس نفسيته، مو تخم مال فورزا. راديترها شغالة، بريكاتها خلفي امامي كلها شغال جاهزة، بس تاركها يعني ما مشغلها صار فترة. المتابعين القديم يعرفون هاي الدراجة دسنا بيها والماكس ماكينة بوشة 63 وطلعناها. اذا تحبون اسوي لكم بيها ماكينة سباق اكتبوا لنا بالتعليقات. شباب طبعا سجاد قام يلح علي يشغل الماكس 160، ما شغل الماكس 160 وهسه راح يشغلها له. صار تقريبا 8 اشهر لو 6 اشهر ما مشغلها، صار لها ما اشتغل الدراجة. هسه نحاول نشغلها وراكم اياها. دلل سجودي. قولوا ما شاء الله يا شباب، من اول نقره اشتغلت. ها سجاد دلل. شباب من اول نقره اشتغلت الدراجة. السطح شباب هسه السجاد راح يفول لكم دراجة بنزين. تاركينها حتى بنزين ما بيها الدراجة. هاي ماكينتها مال فورزا سويتش سرعة 160. هاي شغلنا احنا محورينها كافي. حتى تايرها قاعد الدراجة، هسه راح نطلعها برا نفخ تايراتها نخليها تشتغل شوي. بريكها لاغيها انا، هو شغال بس الصونده مالته فتحتها شديتها لغير دراجة. هسه نسوي حاليا ما عندي صونده غير وقت اسوي ال brake مالتي. شبابنا طيبين طبعا الدراجة كلها شغالة من الطول للطول، كهربائياتها كلها كاملة. اضافه الى عندنا الدراجة يعني حتى المروحة والراديتر مالتها شغالة. هاي منها مروحتها تشتغل، هسه مشتغله من هنا طفت. الدراجة نقره يعني صار لنا ما شاء الله 8 اشهر تقريبا هيك ما مشغليها والدراجه شغالة نقره. قولوا ما شاء الله يا شباب. يا بس الجاد يقول اليوم لعيون المتابعين دراجات كلها راح اشغلها. هاي الدشبول كهربائي، بالله دوس لنا بيها سجاد. يا عمي شغل لنا كهربائياتها، شرايرها، شغلاتها. والله شغل الشاير. حلو، هاي يمنى ويسرى. حلو السكن شغال، يعني كهربائياتها كلها شغالة مو سجاد؟ عاشت ايدك. horn. عاشت ايدك. بعد انت اسطى، والله رجعنا بيها بك. رجعنا بيها بك. حلو دير بالك. شباب تعالوا اشوفكم شغله، تعالوا. شنو هي هاي الشغلة؟ ثلاث سرعة، يعني سرعة واحد هيك تمشي خفيف. ايه. وسرعة ثانية تمشي وسط. ايه. بس اذا سرعة ثالثة تطير. تمشي سريع. ايه يعني شوفوا هسه راح ارجع بك. وجرب لنا السرعة العالية كلش والله. السرعة العالية كلش؟ ايه. يمه. دير بالك. عاش ايدك سجودي. السباق الجاي تردونه بالشحن، الرباعية الشحن والرباعيه البنزين، لو بالشحن والبوليس، اكتبوا لنا بالتعليقات حتى نسوي لكم سباق. شباب طبعا شوي شوي جاي نصفي بالمحل نرتب بيه. الماكس ذيك ال 160 دبينا طلعنا لها باتري خليناها على الشحن، لان باتريها القديم تعبان، هذا باتريها القديم تعبان وهذا باتري على الشحن. هي شغالة مثل ما شفتوا كاملة جاهزة. يراد تصفية لهذا المحل، بعد الهوسه صايرة بيه، ان شاء الله بالايام الجاية نصفيه. وهم يراد لنا بعد شغل وتصفية هنا. لان هم جاي ترجع الهوسه شوي شوي. طبعا سجود راح للبيت، سجاد يسخت متعودين عليه. جتنا هالماكس مال احد الاصدقاء، فاشقينها وباقي بيها صوت، يعني فاشقينها قبل فترة ودم مجفتين تجفيت عام ومبدلين حتى كرنك. لما فتحتها لقيت البوشه ومرجعينها نفسية تمام، بدليها بدلين بس بستم، اضافه للولفات بعد صار بيهن. والفات دايسه مالتها اثنيناتن، الوجه مالتهن دايس بعد صاير بيك الوجه، بيها صوت كلش قوي، زنجيلها تعبان. هسه فسخت الكور مالها، نظفته حتى نبدل ولفاته، شلون رجع جديد. نظفناه كلها حتى نبدل ولفاته، نبدل الزنجيل ونبدل بوش وبستم كامل ونشغلها حتى ترجع الدراجة خرسة كامل. من تفتح دراجة بدل، يعني انت فاتح بعد لا ترجع شيء قديم، بدله كله جديد نوعية زينة واخلص. لا ترجع القديم ماكو كل فايدة، انت فاتح ومجفت وتعبان بيها نضوح من جهة الملف، هم راح نسوي من شبنا احتمال ان شاء الله خير. ولهنا ننهي وياكم الفيديو، لا تنسون لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. اي شيء تحتاجون حساباتي بالوصف وباول تعليق. انتظرونا بفيديو جاي من جراج البايكر.